السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم يوم 15 من 2 في شهر 6 من 2026، ورانا مباركين للمؤسسة العسكرية والأمنية ذيك الزيادة العدل رئيس الجمهورية. غير لا نختار نقول عن موريتان فاصلة في آسر، ما هو عن الديون، الناس متلاكمة الديون، عن الأسعار المرتفعة، وعن العليات راهم في السجون، وعن الناس راهي طالبتهم مأمورية ثالثة وعنده فيها الحق، ورانا مهنئين على ذاك الطلب. قال نحن هم اللي طالبين يطلع السجناء، طالبين هم اللي عنه يصلح أو الإصلاحات اللي يلا عدلوا منهم قدروهات، ومنهم التعليم، ومنهم الصحة، ومنهم هذا القطاع اللي ينقال القطاع الاقتصادي اللي رافد البلد. هون لا هي نطلب من رئيس الجمهورية ومعاونه طبعا والناس كاملة عنها عنا متوجهين له عنه يطلع صباط والأحزاب يرخصوا لهم كان معود الشبه من اللي حاكم. وهون نقول للسيد الرئيس عن تعيين مستشار، وتعيين واحد مكلف، وتعيين واحد ما هو مكلف، وتعيين مساعد. هذا ما هو اللي يحل مشاكل الشريحة مظلومة ياسر الزمن من أشباه شرايح موريتانيا ولا مكونات موريتانيا، ومن أنبلهم ومن أسقمهم ومن أضبطهم ومن أكردهم العهد. وذي المظلمة التاريخية الكبيرة اللي عاد حد ما يقدر يقرأ عنهم منهمش. كانت الناس اللي عاذرة عنهم ما يقراوا، الحمد لله قراوا. كانت هم اللي عاذرة عنهم اللي ما هم قابلين شيء، راهم عاد كل شيء قابلين، مش متعدل وش محترم. هون سيد الرئيس يوصل لك فكرة ونسمي لك الأسماء سيد الرئيس مع كل التقدير والاحترام، مع كون عنا احنا قاع كيف ما عرفتوا بعهدنا معاكم خلينا الأجداد اللي عدتوا ماكم طارحين البال للقذف بعض، اطرحونا البال اللي عندنا هو ياسم رجال الأعمال، ياسم الخلق دل بينا اليد اللي عندنا نستثمروا، لا قط استثمرنا في شيء يسوى شنو واستفدنا من الدولة الموريتانية. إذا قسنا السياسة عندنا التيار السلم حقوقي واجتماعي، ولا قط استفدنا من أي قطاع من الدولة. هذه واحدة مضايقين في جميع المجالات. نحن أسرة من التجار، نمارس لا التجارة ونستثمر لا في التجارة. قد ما اللي عدلنا ذاك مشروع الخير عطاه الله، وعدلنا سلسلة باطنة من الاستثمار، وظهر لي عن مازال ماسك نفس المضايقة. قسنا اللي الذهب ونفس الشيء، قسنا الزراعة ونفس الشيء، وطم قاع المطمات عندنا حتى في قطاع الصيد كما في اقترحتوا انتم وقالوا لكم واحدين عن يلا يخلقوا فم رجال أعمال يعودوا من الشريحة اللي قال الحراطين. ولا نقول لكم على الحراطين يضايقوا في كل مكان، إلى عاد هم اللي يضايقوا لا الحراطين اللي مارسوا السياسة مع الإنصاف. أما قاع نحن اللي معارضة ونحن اللي ياسر أخبارنا ما في معظم اللي قال له بعد قاع عباتيق اللي تسموهم انتم البنوك، جبنا لهم ال titres fonciers الحقيقيين سابق النمرات البيض وسابق شبيكو وسابق المدنية، النمرات اللي كانوا نعطاو تعطيهم الدولة وتعطي الناس باش يبنوهم في قلب العاصمة ما استقبلوهم كضمانات. لكن راكم شفتوا اللي خلق الشيخ خاب الحموي بن واديبو، وعلي والبلا بن واديبو، وعزيز البيش اللي تقولتوا عزيز البيش ويتات السيتي يعرف، أول الشداد، والطاولة واللائحة تطول. نعرف عن هذا أصحابكم أنتم لا يبقوا حد يسمي من الاسم، يا غير أنا قايل لكم رئيس الجمهورية. الحراطين غضبانين وأصحابك مدلين بهم ليت، ولا ما الفيت موريتانيا بث أخلاق الحراطين. الله سيد الرئيس اللي ليت تعود كيف الناس السابقة. ورقم استمع جابر مدى شاد الأخبار، ومدى عاطية التليت، ومدى كارد العهد الكم كاملين، وعارفة عن موريتانيا ما فيها بياض ولا فيها أخضر. وراني هون ما نتكلم باسم التيار السلمي، نتكلم باسم عبد الله السالم ديالي، نتكلم باسم إنسان استثمر حياته كاملة في الأعمال المضبوطة والأعمال المحترمة ومضايق في جميع المجالات. طالب السيد الرئيس نور ذوك الأمور ذيك إياها. سابق تجيكم مادة ثانية. نحن التركة عندنا عادوا في الجامعة الحمد لله، وعندنا الشيء ما هو في الجامعة، ما عرف كان مازلنا حيين كان نقدو نكردو. زاد تجيكم مادة وتخل ما هي ما تفهم الكلام ولا تعرفوا، وأنتم وهما قطعتوا وصيلتكم باباتها وجدودها. ضرك طالب الموريتان كانوا يعرفوا عن الواقع. نحن حالا عن اسمه مقصود، عن دائما ينقبض منه ذاك الضعيف ويعدل منه أبوها وينقبض، صار القطيع ينقبض من ضعيف. ورانا مازلنا مجددين العهد الموريتان عندنا ماشيين فيه لا السلم والعافية والشي متعدل. غير نقول لكم عن السيل بلغ الزبار، ولكم مني كل التقدير والاحترام. الراجل من اخوتنا كامل الحراضين يعرفوا عن موريتان، موريتانيا مهمة إلى عتنا الثانية ما هي قابلة تشركون فيها الزمن إن شاء الله كفيل بذا كامل. رقم إلى 47 66 66 66. الله يحفظني ويحفظكم وراجلكم ياسر التوفيق.